السلام عليكم، نتمنى تكونوا باحسن الاحوال ان شاء الله. رجعت لكم اليوم فيديو جديده اللي غتكون فيديو ديال مفضلاتي، ما غيكونش فيها فقط منتجات العنايه بالبشره ولا المكياج، ولكن غادي يكونوا مفضلات واحد اخرين. فكنتمنى ان هذا التنوع هذا في هذا الفيديو يعجبكم، وان الفيديو كامله تعجبكم وتستافدوا منها. وبلا ما نطول عليكم يلا نبداو. اول منتج بغيت نشاركه معكم كمنتج مفضل عندي، ولا كنتو تفرجتوا في الفيديو اللي تكلمت فيها لاول مره على هذا المنتج هذا غتكونوا عارفين بانه من اول استعمال كنت متاكده بانه غادي يدخل في لائحه المنتجات المفضله ديالي، الا وهي الماسكارا اللي سميتها بولد اند باد لاش ديال ماك. هذه هي واحد الماسكارا اللي خرجت جديده فيها جوج اثنان في واحد. هنايا كاينه الماسكارا الكبيره ديال الرموش الفوقانيين، والجهه التحتانيه الجهه الفوقانيه اللي حمراء فيها ماسكارا رقيقه ديال الرموش اللي كاينين لتحت. ماسكارا رائعه جدا، كطول الرموش، كتعطي الحجم زوينه، وفي نفس الوقت ما كتحطش دي باكي، يعني ما كتحطش الماده بزاف على الرموش، كتعطي واحد النتيجه هائله. هذه من بين احسن الماسكارات اللي جربتهم في حياتي كامله. عندي لكم ماسكارا واحده اخرى ديال واحد الماركه اللي كون ما يعني وصلتنيش في بيوتي بوكس، ما عمري ما كنت يمكن نكتشف هاد الماركه هاد لا مارك سميتها دوس، على حسب ما بان ليا ماركه المانيا، وهذه سميتها بانك فوليزر ماسكارا. الوغ هاد الماسكارا هذه دايره بحال هكا في لابغوس ديالها، لابغوس ديالها غليظه بزاف عرفتو، وكتاترابي لي سيل بواحد الطريقه رائعه، كتعطي واحد الحجم رائع، كتعطي واحد كتفرق لي سيل، كتفرق الرموش، وكتعطيهم واحد الكثافه خطيره. هذه الفرشات ديالها ناعمه عرفتو، ما كتخليش كاع لي باكي، يعني ما كتحطش الماده بزاف، وفي نفس الوقت كتفرق بطريقه رائعه. منتج واحد اخر اللي هاد المره ما غاليش ابدا اللي هو هاد البلوش هذا ديال جوردانا. انا عندي لا تانت روز سيلك، عرفتوا شحال واعر، رائع جدا. هذا جوردانا راكم عارفين كاع المنتجات ديالها ما غاليينش ابدا. هذا اللون ديالو رائع، عرفتوا كيعطي واحد اللون على لي جو، كيفاش نقول لكم، واحد اللون اللي كنشوفوك عارفين داير بلوش، ولكن عرفتو كيعطي واحد اللون طبيعي، بحال الا قبضتك وقرصتك مزيان من الحنوك ديالك، فهمتيني؟ فريمون واحد النتيجه رائعه جدا. وهذا اللون هذا كيجي زوين في دابا فصل الخريف، وغيجي زوين في فصل الشتاء، فكنصحكم انكم تمشيو تجربوه. منتجات جوردانا دابا متوفرين، كتلقاوهم في لي بارفيمري، كتلقاوهم فين تفكري سلسبيل فين كي سميتو هذاك فيرجين، فوالا كتلقاوهم حتى في فيرجين، كاين ان ستاند ديالهم، فها هو عندكم لا ريفيرونس، سيروا جربوا هذا البلوش، انا متاكده بلي غادي يعجبكم حتى هو، ولي برودوي راهم ما غاديينش ديال جوردانا. منتج واحد اخر اللي حتى هو كون ما وصلنيش في البيوتي بوكس، ما عمري يمكن ما كنت نكتشفو، هاد لا مارك سميتها ماناكادار بيوتي. انا عندي هاد لاطانت هادي سميتها فانتازي. الوغ هذا شنو هو؟ هذا واحد الفاغ بوبيير اللي هو في نفس الوقت كريمي ولكن بودري، يعني ماشي بحال داك لي فاغ بوبيير اللي كريم معجنين، ولكن الي ان بتي بو بودري، فهمتوني؟ مغبر وهو كريمي، رائع جدا، ما تقدوش تخيلوا شحال زوين. انا غندير لكم السواتش ديالو، غادي ندير لكم كلوزر، خصكم ضروري تشوفوه، كيتخدم بواحد السهوله كبيره فوق لي. هما تيقولوا بانه بامكانك تستعملوا بحال ايلايتر حتى هي، ولكن ما عرفت انا هاد لا كولور هادي، زعما هاد اللون هذا ما كنظنش انني غنستعملو ايلايتر، ولكن فاغ بوبيير عرفتو كيعطي الاضاءه فوق العين، تيعطي كيكبر العين، سهل انكم تخدموا به، يعني واخا تكونوا مبتدئين تخدموا به بواحد السهوله، كيتاستومبا بواحد السهوله كبيره، عرفتوا فريمون اكتشاف رائع جدا. اخر منتج ديال المكياج اللي غادي نشاركو معكم كمنتج مفضل عندي هو هذا الايلاينر هذا ديال جيفانشي. انا ما كنظنش انكم سبق لكم شفتوني دايره الايلاينر، ما كنديرش ايلاينر، ما نعرفش ندير الايلاينر، ما عمري ما شريته على هذا الحساب هذا، وفي نفس الوقت ما عرفتش علاش ما عمرها ما جاتني على بالي نشري ايلاينر ونتعلم له. ديما عندي احساس باللي ما غاديش نفهم له، حتى مؤخرا منين وصلني هذا الايلاينر هذا ديال جيفانشي، وصلني برودوي قلت غادي نجربو، ما خسرت والو، فقبضته وبديت كنحاول نجرب. الحاجه اللي تفاجأت فيها هو انه
واخا ما عنديش تجربه، واخا ما كنعرفش كاع حتى منين بدا الايلاينر، يعني فقط بالنصائح اللي كنسمع في الانترنت كوميم درت خطيط فوق عيني. يعني حد الان ما كنعرفش ندير لا فيرغول، ولكن قديت ندير خط فوق عيني وما درتوش غليظ وما خربقتوش. هذا يدل على ان هذا الايلاينر هذا بريسيزون ديالو يعني مضبوط بواحد الشكل غريب. دابا غادي ندوزو لمنتجات العنايه بالبشره. في منتجات العنايه بالبشره عندي 3 ديال المنتجات. عندي واحد الماسك اللي خديته من تشفين سنتر، كانت معايا من يمكن تعاونيه، باسكو هنايا كاتبين كوبيراتيف فيداري، يعني تعاونيه مغربيه اللي كيصنعوا هكا مواد تجميليه وتيبيعوهم. هذا لارجيل، هذا غسول ابيض مع العكار الفاسي، مكتوب هنا قناع بالعكار الفاسي. انا سمعت العكار الفاسي، ما عمري ما جربت العكار الفاسي في قناع للوجه، سبق لي جربته في الغسول ديال الجسم رائع جدا. قلت غادي نجربو هاد المرات، خصوصا انا السيده قالت لي مزيان كيزول البقع على البشره، خصوصا انا دابا عندي البقع ديال الحبوب. شنقول لكم، هذا من اول استعمال بنت لي النتيجه. بعدا واحد النصيحه بين قوسين، الماسك بالعكار الفاسي ما تخليوش مده طويله في الوجه ديالكم، واحد 5 ديال الدقائق هكاك حتى 10 ديال الدقائق ماكسيموم. الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه، ديروه بحال دابا في الليل، وديروا بحال دابا الا كنتو لا غدا ما غاديش تخرجوا، بحال دابا ديروه السبت في الليل عارفين راسكم لحد غدوزوه النهار كامل في الدار، لانه بعض المرات كيطلق شويش ديال اللون وردي في البشره، ماشي شي لون اللي هو خايب كتبان بحال يلاه عاد خرجتي من الحمام، اللون اللي هو زوين، ولكن كل وحده زعما واللون البشره ديالها يقدر يجي شويه وردي على وجهك، ولكن ما كدوزي تقريبا واحد 24 ساعه كيبقى واحد اللون رائع في البشره ديالك، جميل جدا جدا جدا، وتيصفي البشره من اول استعمال. يعني انا بهرتني النتيجه ديالو من اول استعمال، فهذا من بين المنتجات المفضله ديالي. ثاني ماسك اللي غادي نقدمه لكم هو واحد الماسك ديال سيفورا. نتوما عارفين بلي انا عزيز عليا بزاف لي ماسك ديتوكس، عندي بزاف ديال لي ماسك ديتوكس لحقاش كنعطي البشره ديالي بزاف الاشياء اللي كيضروها، المكياج، كنجرب بزاف ديال المنتجات، وانا عندي بشره حساسه، بشره دهنيه، فكتحتاج انني نزول منها داك السموم، يعني اقل حاجه نقدر نديرها مع البشره ديالي. داكشي علاش بغيت نجرب هذا الماسك هذا ديال سيفورا اللي هو ماسك ديتوكس بالشاي الابيض، واللي عجبني فيه هي التكنولوجيا اللي فيه. كديروه على وجهكم، هو فلاكون بون بحال هكا، كتزولوا منه واحد الغطايه صغيره هنايا وكتردوها ملي كتساليو، كديروا اون كوش خفيفه هكا، هو ترونسبارون شفاف، كديروه على وجه ديالكم وكيبدا يتفرقع، يعني كيبدا واحد الفقاعات كيتفرقعوا، وهذه هي الطريقه باش كيديتوكسيفي، باش كينقي البشره ديالكم من السموم. ملي كيسالي داك التفرقع تقريبا واحد 5 ديال الدقائق، كتغسلوا وجهكم وكتحصلوا على واحد البشره ناعمه، بشره صافيه، وكتحسوا بها كتنفس، يعني كتحس بالبشره ديالك كتنفس كاع داكشي اللي خايب زال منها. من بين احسن لي ماسك ديتوكس اللي جربتهم لحد الان، ومن بين اكثر الماسكات ديتوكس اللي كنحس بالفعاليه مباشره من بعد استعمال المنتوج. نوريكم واحد المنتج للعنايه بالجسم، شنقول لكم رائع جدا، بهرني، صدمني، ما كنتش كنتسناها منه، اللي هو هاد لو نيتوايون هذا ديال روجي كافايس، اللي هو كريم لافونت، يعني كريم منظفه ديال الجسم، ما فيهاش كاع الملونات، ما فيهاش البارابين، ما فيهاش الصابون، صالحه للبشره الجافه للوجه والجسم. انا ما كنستعملهاش للوجه ديالي لحقاش عندي البشره اللي هي دهنيه الى مختلطه، ولكن تنستعملها للجسم ديالي. شنقول لكم، كيدير واحد اللاموس كريميه بواحد الشكل رائع، لدرجه انني ما كنبقاش باغا نشلل الجسم ديالي. يعني شنقول لكم، في غايه الروعه ملي كتكونوا كتستعملوه. انا من نهار اللي وريته لكم في سناب شات شحال هادي، بزاف ديال البنات قالوا لي سلسبيل غادي تحماقي على هذا البرودوي هذا. كان عندي واحد الويل دو دوش ساليتها ديال روجي كافايس حتى نستعمل هذا، وملي استعملت هذا زعما ثقوا بيا تبهرت، لانه كديروه كينزل على شكل كريمي، ملي كتموسيو وكتغسلوا به عرفتوا البشره ديالكم بحال البشره ديال البيبي، ناعمه ناعمه ناعمه، وديك لاموس هكا بيضاء ورطيطبه، ومني كتشلو كتبقى البشره ديالكم ناعمه. فهذا بالنسبه لي انا عارفه بلي المنتجات د روجي كافايس
شويش غاليه مقارنه مع المنتجات اللي نقدروا نلقاوهم في السوبر مارشي ديال لا دوش هكا. ولكن الا كانت البشره ديالكم ناشفه ولا عندها احتياجات من ناحيه الترطيب، ولا الا كنتو بحال دابا البشره ديالكم حساسه وكتقلبوا على شي منتج زوين، ها هو هذا الخبر في راسكم رائع جدا. دابا غادي ندوزو لمنتجات العنايه بالشعر. عندي لكم واحد المنتجات العنايه بالشعر اللي قلت ضروري خصني نبارطاجيها معكم حتى في اليوتيوب. تكلمت لكم عليها في الانستغرام ولقيت بزاف ديال البنات اللي قالوا لي بلي حتى هما جربوا بعض المنتجات ولا جربوا لا روتين كامله وعجبتهم بزاف. فقلت حتى نتوما اللي ما عنديش في سناب شات، لانه المتتبعين عندي في اليوتيوب اكثر من المتتبعين عندي في سناب شات، حتى نتوما تستافدوا وحتى نتوما تكونوا على علم. هاد المنتجات هذه هي منتجات الشعر ديال لا مارك لوراسيمس. هاد لا مارك هذه دخلت المغرب في الصيف في جويي في يوليوز، ومن ديك الساعات وانا كنجرب هاد لا مارك هذه. شنقول لكم هائله جدا، يعني خديت وقتي ما تكلمتش لكم عليها، خديت وقتي باش نجربها، لان المنتجات ديال الشعر كتستعملهم المره الاولى كيبهروك، ولكن واحد الوقيته كتبدا تحس بان المفعول ديالهم بدا كيمشي. ففريمون خديت وقتي باش نجرب هاد المنتجات هذه، رائعه جدا. واحد القضيه نتفاهموا عليها من دابا لحقاش نتوما عارفيني صريحه معكم، كنعطيكم الراي ديالي كيف ما هو. الباكاجين ديال لا مارك ماشي شي حاجه، يعني ملي كتشوفوا الباكاجين كيبان لكم بحال شي منتج عادي ديال السوبر مارشي. هذه سي اون مارك بروفيسيونيل، ماركه بروفيسيونيل اللي كيستعملوها في لي صالون. شنقول لكم لا كاليتي ديالها رائعه جدا، يعني ما تخليوش الباكاجين يحبسكم. حتى انا من النوع ديال الناس اللي كيبهرني الباكاجين ويقدر يخليني نشري المنتج ولا لا، وكنت ممكن انني نشوف لا مارك في شي بارافارماسي وندوز وما نشريهاش، ولكن من حسن الحظ ديالي انني قدرت نجرب هاد لا مارك واكتشفت بانه ما خصناش نبقاو نحكموا على المنتجات من المظاهر ديالها، من المظهر الخارجي ديالها. عندي هنايا شامبوان بزبده الكاريتي لي شامبوان هيدراتون، يعني شامبوان مرطب للشعر، خصوصا انه خصكم تعرفوا الى نوع الشعر عندي مع دايره الفولار ما كتقدوش تشوفوا، فخصني نوصف لكم باش تعرفوا الى نوع الشعر. انا عندي داك الشعر اللي الزغبه رقيقه وشعر ناشف، يعني لا شفتوا شعري غادي تجيب واحد كاس الماء وتقول له عافاك الشعر، هاك بنتي ليا كالح، هاك شرب لك واحد كويس الماء. هذا هو الشعر ديالي، يعني كنحس به ناشف. داكشي علاش هاد لاكام هادي المرطبه بالنسبه ليا هي المناسبه للنوعيه ديال الشعر ديالي. حتى المنتجات اللي بزيت الكوكو صراحه كتناسب الشعر، ولكن حتى بالبور دو كاريتي حسيت بها بانها كتغذي ليا الشعر ديالي، كترطبو كاين واحد كاين واحد لا فالور اجوتي، كاين واحد القيمه المضافه للشعر ديالي. لاحظت فرق، ماشي داك الفرق ديال في الاول واو ومن بعد كيبقى يديغرادا. من اول استعمال لاحظت بانه الشعر ديالي ناعم، كيعطي كثافه للشعر، الشعر ما كيبقاش مشنتف، كيهبط واحد شويه، ماشي تخيلوا عاوتاني الشعر كيشايل هكا وهكا، الشعر كيهبط ما كيبقاش مشنتف، وفي نفس الوقت كنحس بان من بعد عده استعمالات الشعر ديالي كيتغطى. من بعد كنستعمل هذا الماسك هذا اللي حتى هو بزبده الكاريتي، اللي كنديرو على الطول ديال الشعر ديالي وتنخليه تقريبا واحد 5 دقائق في شعري على ما تيدير المفعول ديالو، وراها تنغسلو. من بعد كنستعمل هذا السيروم هذا العجيب اللي ما فيه حتى رائحه، وهذه من بين الحوايج اللي ثارت الانتباه ديالي. وهذا السيروم هذا ريباراتور، يعني كيعالج الشعر، كديروه على الطول ديال الشعر، على لي بوينت ديالكم اللي كيكونوا ناشفين، كيعطي لمعان للشعر، ما تيخليش الشعر حتى هو مشنتف، تيخلي الشعر ناعم، واللي زوين فيه ما تيتقلش على الشعر، لدرجه انني كنستعملو بعض المرات يوميا ولا نهار نهار. لا مارك هذه ديال لوراسيمس كتلقاوها كتباع في جوج ديال لي بارافارماسي، كاينه وحده في الدار البيضاء وكاينه وحده في الرباط. غادي نخلي لكم كاع المعلومات اللي تحت صندوق الوصف، ولكن حيت انا سوبر سلسبيله قلبت لكم على موقع الكتروني اللي يقدر يليفري المغرب كامل، واللي لقيت عنده هاد لا مارك هذه ديال لوراسيمس، حتى هي غادي نخليها لكم لتحت في صندوق الوصف، فما تردوش، غادي تشوفوا حتى الاثمنه جميع هاد المنتجات اللي تكلمت عليهم، وغادي تكتشفوا منتجات واحده اخرى ديال لا مارك ممكن ان تلقاو شي حاجه اللي كتستجب للمتطلبات ديال الشعر ديالكم، لان كل واحد والنوع ديال الشعر ديالو والاحتياجات كتختلف. بغيت نبارطاجي معكم عطر المفضل ديالي ديال هاد الوقت هذا اللي كنحماق عليه، زوين بزاف اللي هو الور ديال شانيل. انا عندي قاروره صغيره ديال 35 ملل، شحال ديما قلت قاروره
عندي هاد القرعه الصغيره ديال 35 ملل. هاد العطر هذا من بين اكثر العطور ديال شانيل اللي كيعجبوني بزاف. عطر رائع كيعجبني بزاف، رشه وحده منه كتبقى النهار كامل. ومعلوماتكم خرجوا عطر ديال غابرييل اللي هو العطر الجديد ديال شانيل اللي شميته مؤخرا. مشيت انا وصديقه ديالي للبيوتي سكسيس وشميته، عطر رائع جدا كلاس، صالح لفصل الشتاء، فما تردوش انكم تمشيو تشموه الا كنتو مازال ما جربتوه. مفضلاتي ديال البيت خصني نوريكم واحد الحاجه لحقاش اكتشاف رائع اللي هو هاد الديفيزور هذا ديال ميزون دو موند. خديته من ميزون دو موند في الصيف في الوقيته ديال لي سولد. خديت فيه كوفري فيه هذا وفيه هاد لو سبراي هذا ديال الدار، يعني كترشوا عطر ديال الدار، وفيه واحد الشميعه صغيره. ولكن هاد الجوج هادو هما المفضلات ديالي وضروري نتكلم لكم عليهم. هذا فيه الريحه ديال الميموزا سيترون، يعني الحامض والميموزا، واحد المزيج رائع، ريحه الطبيعه مع الزهور ديال الفواكه مع الفواكه. يعني كنتمنى تكونوا تقديتوا تخيلوا هاد الريحه الرائعه. وكنت دايرها في البيت، ملي كندخل كضرب فيا واحد الريحه رائعه. شتي هذا شي حاجه فوق مفضلاتي. وعندكم هاد العطر هذا ديال البيت، زيست داغروم اللي فيه الحوامض، ولكن شوفوا ماشي داك الريحه ديال الحوامض اللي كتكون في العطر ديال الحمام، لا، عطر حوامض ديال ميزون دو موند. فريمون حوامض غراد بروميير كلاس، فهمتوني؟ واحد الريحه زوينه، يعني لاعبين على الحوامض ولكن زايدين معها شي حاجه اللي كتخلي من هذا العطر هذا ريحه اللي هي فريمون كلاس. يعني هاد الريحه هذا رشوه في لي كانابي ديالكم، رشوه في المخدات ديال الصالون، رشوه في لي دغا ديال لا شامبر كوشي، رشوه في شي حاجه ديال الثوب اللي تبقى شاده فيها الريحه، ريحه واعره. بالنسبه للديكور بغيت نشارك معكم واحد الديكور اللي زوين بزاف. في الاول ما عجبنيش، عرفتو من بانغود غير باش تكونوا عارفين. منين وصلني في الاول ما عجبنيش. علاش؟ لان التوقعات ديالي كانت مختلفه، بحكم ان هاد بحال هذا شفتو في مواقع اوروبيه وصراحه الكاليتي كانت احسن. اللي هو هاد لا لتر اس اللي كتشعل بالضوء. دابا هنايا معايا ضرب فيا لي سبوت ما كتبانش لكم، ولكن غادي نديرها لكم في الظلام وغنحط لكم الصوره هنا باش تشوفوها. الوغ هذه بغيتها انا ديكوراسيون في لا شامبر ديالي هنايا وكتجي زوينه. ولكن علاش ولات من المفضلات ديالي؟ لحقاش اكتشفت مدى النفع انه يكون عندك شي حاجه بحال هذه. انا نعاود لكم، هذه واحد السيمانه كنت مريضه بزاف، وهذه كانت من بين الاسباب ديال الغياب ديالي على اليوتيوب. مرضت واحد السيمانه مرضه خايبه بزاف، وكنت في الليل ما تنقدرش تنفيق بزاف، ما تنقدرش نشعل الضوء لانه كيضرني في راسي بزاف. فكان خصني شي ضوء اللي خافت، خصني شي ضوء اللي رهيف، شي ضوء اللي حنين، يعني يبين ليا لا شامبر ولكن في نفس الوقت ما يضرنيش في راسي. وكنت كنستعمل هذه وكان كيعطيني واحد الضوء حنين، يعني بهذا المعنى ديال الضوء حنين. فطاحت عليا الفكره، قلت فريمون هذه يعني يقدر الواحد يستعملها ديكور في الغرفه، ولكن يستعملها بحال شي فيوز، خصوصا انها كتخدم بالحجر. يمكن لكم ديروها في الغرفه ديال الوليدات ديالكم على حسب الاسم ديال الوليدات ديالكم. الا كانوا كيخافوا انهم ينعسوا في الليل في الظلام، شعلوا ليهم هادو، يعني غير الحجر وما كتكونسوميش بزاف، فبامكانكم تشعلوها ليهم وفي نفس الوقت واحد الوقيته تطفيوها عليهم الا بغيتوا. هي زوينه، غادي يشوفوا لا لتر ديال الاسم ديالهم، ديكوراسيون زوينه وفي نفس الوقت كتلعب الدور بحال الفيوز. اللي زوين فيها انكم ترونسبورطابل، يعني بامكانكم تحطوها فين ما بغيتو وما عندكمش داك لا كونترانت ديال الكابل، يعني ما كتخدمش بالضوء غير بالحجر، كديروا الحجر ديالها هنايا، فبامكانكم تحطوها في اي موضع بغيتو، حطوها في شي ايطاجير، يعني ماشي مضطرين تكونوا قدام البريز ديال الضوء. نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. اختاروا لا لتر ديال السميه ديالكم ولا شريتوها سيطوا لي التصويره باش نشوف كي جاتكم. حاجه واحده اخرى اللي من المفضلات ديالي واللي كل مره كندوز وكنشوف فيهم تنوقف وكنشوف فيهم باعجاب، لحقاش خلقوا واحد الفرق كبير في الكنابي. هما واحد الخديديات مخدات صغيورين. كنت درت معكم الانبوكسين في سناب شات وعجبوكم بزاف، حمقوكم، صيفطوا لي بزاف ديال الميساجات كتسولوني على الثمن، كتسولوني منين تشريوهم، كتقولوا لي عاودي وريهم لينا، بغيتو تشوفوهم كيفاش جاو. ايضا غادي نخلي لكم صور هنايا باش تشوفوا هاد المخدات هادو كيفاش دايرين، وغنخلي لكم معلومات في صندوق الوصف. خديتهم من موقع نيو شيك، سبق لي خديت من عندهم واحد المخده
اللي ما كانتش عجبتني بزاف لان الالوان ديالها كانوا شويه باهتين، ولكن هاد المره هادي قلت غادي نعاود نجرب لان الكاليتي ديالهم مزيانه والثمن جد مشجع. خديتهم كما كنقولوا باطل فريمون ما غاليينش ابدا مقارنه مع المخدات اللي كنلقاوهم هنايا في ايكيا كتايا ولا كاسا، راه لا علاقه فريمون. هادو خاصين بزاف، الاثمنه ديالهم كتختلف لحقاش كل مره كيديروا تخفيض، فما تردوش تهبطوا وتشوفوا في صندوق الوصف الرابط وشوفوا الشكل اللي نتوما بغيتو والثمن. خلقوا لي فرق كبير في الكنابي لحقاش اصلا ملي كتجلس في كنابي خاوي ماشي بحال ملي كتجلس في كنابي عامر فيه بزاف ديال المخدات، كتجي الجلسه زوينه كتجلس مرتاح كتبغي تتكا. حنايا مغاربه موالفين بالمخدات في الصالون فخصنا شي حاجه علاش نتكاو، وفي نفس الوقت كتعطي واحد الديكور اللي هو زوين. عمروا ليا لي كنابي كيعطي واحد الجماليه اللي هي زوينه. مفضل واحد اخر اللي هو اكسسوار وما تقدوش تخيلوا شحال سهل عليا واحد المساله، وهي التليفون في الطوموبيل. راكم عارفين التليفون في الطوموبيل عاد هذه واحد جوج سيمانات شدني بوليسي لحقاش كنت هازه التليفون بالفقصه ديالي، قبضت هذا الاكسسوار ولصقته وجا في الوقت المناسب ديالو لحقاش فريمون كنت محتاجه. هذا الاكسسوار اللي زوين فيه انه ما كيحتاج شي بلاصه معينه في السياره باش تلصقوا، يعني ماشي بحال ديك البلاصات ديال الفونتيلاسيون ولا خصو شي موضع باش انكم تلصقوه، كيلصق في الزاجه وماشي من النوع اللي كيلصق وتيبقى لاصق، يعني كتزولوه بسهوله. لصقوه في اي بلاصه في الزاجه بغيتو. دابا ندير لكم شي فيديو ولا صور وتشوفوا كومون سا فونكسيون. فريمون سهل بزاف، وكتلصقوا فيه واحد العيار اللي هو مغناطيس وكتلصقوا فيه التليفون. انا خديت لاكوك ديال التليفون ودرت فيها هاد المغناطيس هذا اللي كيعطيوك، وهو اللي كنلصقو كندير التليفون يعني في الكوك وتلصقها في هذا الاكسسوار هذا في هذا لو سوبور. بالمناسبه هذا لو سوبور اكتشفته بفضل ياسمين اللي هي يوتيوبرز مغربيه. كنظن القناه ديال ياسمين تكون رائعه مع ياسمين، هي اللي كانت خداتو وشفتو قلت فريمون هذا خصني حتى انا، وبديت كنستعملو باش ندير لكم سناب شات لحقاش انا كندوز على الاقل 3 سوايع في النهار كامل في السياره وكيكون الزحام بزاف في الفوغوج ما كنلقى ما ندير، كنكون سنابين نعاود لكم شي حاجه نهضر معكم. فهو ساعدني بزاف، وساعدني ايضا ملي كنبغي نصور لكم شي فيديو باش كنلصق فيه التليفون هكا وتيصور ليا مثلا الطريق الا كنت باغا ندير شي فلوغ ولا شي فلوغ في السياره. صلح ليا ايضا باش نجاوب على لي زابيل. بعض المرات كنكون حاطه التليفون مع كنكون طالقه موسيقى في الطوموبيل ولا شاعله الراديو واخا كيجيني اتصال ما كنشوفوش وما كنسمعوش، ولكن هذاك تيكون حدايا تيشعل قدامك البورطابل تيبان لك بلي جاك اتصال، فنفعني بزاف. يعني انا كيوتيوبرز غادي ينفعني بزاف، ولكن حتى نتوما في حياتكم العاديه غادي ينفعكم. فغادي نخلي لكم الرابط لتحت صندوق الوصف، راك تكونوا شفتوا معايا الصور ديال المنتج. الا عجبكم ما تردوش انكم تشريوه، انا نفعني كنتمنى حتى انكم ينفعكم. تقريبا سالينا، بقات ليا اخر حاجه الا وهي شنو هما الاشياء في الملابس في الاحذيه في الحقائب اللي شريتهم مؤخرا اللي عجبوني بزاف. يعني كل مره كنشوفهم تنقول هذا ما ندمتش حيت خديته. الوغ اول حاجه اللي فريمون عجبتني بزاف هي هاد الجاكيطه هي هاد لافيست هادي ديال الجين. الجين ماشي جين في المنظر، يعني ملي كتشوفوها كتبان لكم بحال الجين، ولكن هي واحد الثوب اللي عجبتني بزاف من موقع ديال شيئين. فريمون زوينه بزاف. ان توكا غادي نوريكم هي كامله كيفاش كتجي. اللي عجبني فيها انها طويله، الاغلبيه ديال لي فيست كيكونوا قصارين، هذه فريمون طويله، فانا مع الحجاب نفعتني. وفيها هنايا تواشا اللي فريمون زوينين بزاف. سا سور دو لوردينير، ماشي بحال اللي كيكونوا سامبل عاديين. عجبتني بزاف وخفيفه، يعني صالحه حتى لفصل الخريف، صالحه لفصل الصيف، صالحه لفصل الخريف، صالحه حتى لفصل الربيع لحقاش حنايا في المغرب فصل الربيع كيكون الجو بدا كيسخن شويه. فعجبتني فريمون بزاف، كتجي زوينه في اللبسه. ما عرفتش نتوما كيفاش جاتكم، مي في جميع الاحوال غادي نخلي لكم الصوره ديالها كامله وردوا عليا خبر ولا عجبتكم حتى هي. غنخلي لكم في صندوق الوصف الرابط ديالها باش حتى نتوما تكومونديوها. الحاجه الثانيه اللي عجبتني بزاف واللي حتى هي اول مره غادي نشري بحال هذا النوع هذا ديال الملابس، هي واحد هي غوب، ولكن انا كنستعملها كقميجه. هي غوب اللي جايه هكا طويله. ان توكا هنايا ما غاديش تبان لكم، فغادي نخلي لكم الصوره باش تشوفوها كامله. كتجي طويله بزاف وفيها هنايا طرز فريمون زوينه بزاف. الثوب ديالها ما واقفش بزاف،
الثوب ديالها خفيف حتى هي من الموقع ديال شيئين، واللي زوين فيها معها واحد السميطه ديالها كديروا ان بتي بابيون هكا وكتعقدوها، كتجي كلاس، كتجي زوينه بزاف. كما خليت لكم الرابط ديال هذه، غنخلي لكم حتى الرابط ديال هاد الكسيوات. من ناحيه الاحذيه عندي لكم جوج ديال الاحذيه اللي كيعجبوني بزاف واللي فريمون ما ندمتش انني شريتهم، لانهم زوينين في المنظر ومريحين. الحذاء الاول هو هذا الحذاء هذا اللي من عند اشاند ام، داير فحال هكذا، واجي نتايا تثبت معنا كيتسد من هنايا، فريمون زوين بزاف، كيجيني كلاس، وفيه الطالون ديالو جاي هكا داير، سمحوا لي، الطالون ديالو جاي هكا داير وجاي ديال الخشب، رائع جدا. اصلا هذا اللون هذا كيعجبني، كيجي زوين في الخريف في اللباس ديالو، اي فيو كانه جاي هكا مسدود من القدام، مازال بامكاننا نلبسوه في الخريف، اي كيجي زوين في اللبسه ومريح بزاف بزاف بزاف. الحاجه الاخيره اللي من المفضلات ديالي، وهذه اول مره كنجرب هذا الستيل هذا، اللي هما ما عرفتش نقول لهم دي زيسبا، ولكن ما عرفت صراحه هذا النوع هذا كيفاش كيسميوهم، مي اون توكا ديال الجين، اي عنده هنايا هاد البلاصه عاليه هذه ديال الدوم، وعجبني بزاف المنظر ديالو. مع عمري ما شريت شي حاجه هكا ديال الجين وهذا الستيل هذا اللي كيجي هكا عالي. في جميع الاحوال هذه خديتها من عند جيمو، من جيمو ديالت جديده، زوين بزاف، مريحه في المشي، عرفتي كتمشي بها مريحه، اي اوسي كتجي هكا ستيل يعني مختلفه على الاحذيه الاخرين اللي عندي. فوالا هذه كنظن تكون مازال، لحقاش ماشي شي ارتيكل ديال الصيف، بحال والو تلقاوها في جيمو. وعلى حساب العلم ديالي الا بقيت عاقله ما خديتهاش غاليه، ما بقيتش عاقله بالضبط على الثمن، ولكن ما كانتش غاليه وفريمون كتجي زوينه في اللبسه. فوالا هادشي اللي كاين. كنتمنى ان هذا الفيديو هذه تكون عجبتكم، يمكن تكونوا اكتشفتوا شي حاجه معايا وتكونوا استفدتوا. حتى نتوما ما تنساوش تخليو لي المفضلات ديالكم من تحت في التعليقات، وما تنساوش ايضا تشوفوا في صندوق الوصف، لانني غادي نخلي لكم كاع المنتجات اللي تكلمت عليهم. لايكيو لا فيديو وبارطاجيوها مع صحاباتكم الا شفتوا بانها ممكن تعجبكم. الا كنتو باغيين تشاهدوا فيديوهات اخرى على قناتي ما تنساوش تنضموا لعائله سلسبيله، اشتركوا في القناه، ما عليكم الا تضغطوا على الزر الاحمر ديال الاشتراك، صابوني ولا سبسكرايب، هكذا غادي توليو جزء من العائله، وهذا الشيء غادي يكون شرف لينا انكم تنضموا لينا. هادشي اللي كاين، كنعطيكم موعد ان شاء الله في فيديو مقبله. تهلاو ليا في راسكم. دابا 12 بعد ديال الليل، تصبحوا على خير. ما عادش بقاش نحط هاد الفيديو هادي، ولكن انا غادي نمشي نعس دابا. تنبغيكم بزاف بزاف بزاف. سلامه. لهجه مغاربيه، واللي عجبني اكثر حاجه في هاد الاغنيه هي الدخله ديالها، مي جادور، فريمون جادور، فيها شي حاجه زوينه.